السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير الاحوال. جيت نشارك معكم شباركل. ما عرفتش شنو سميتو بالعربيه، يمكن زكو. هاد لاصوب صحيه كما تشوفوا. انا قطعتو بواحد الظريفات بحال هكا، الا مغسول ونحطو فواحد المجرى او طاوه اللي بغيتو، ونخليه يتشحر مزيان مع الزيت ان شاء الله. ودابا ان شاء الله نكمل ونرجع معكم في وصفه اخرى. الوصفه الثانيه غادي نحتاجو بعدا غادي نوجدو الخبز ديال الشاورما او الخبز طاكوس من عده يعني وصفات. عندي هنايا كيلو ديال الطحين، مغاديش نديرو كامل، غادي ندير غير نص كيلو. عندي زيت زيتون، دي خميره ديال الحلوه. هنايا عندي 16 غرام، خديت منها معلقه صغيره، يعني كتكون 12 غرام لان هنا الخميره كتكون يعني كثير على المغرب. وعندي هنايا الملحه وعندي الحليب غادي نستعمل 2 معالق فقط، واللي غادي نستعمل هو الماء دافي. ندوز بسم الله على بركه الله. غنديرو نص كيلو ديال الدقيق، شتينا خدمتيني نص العلبه، خرجت ما شاء الله كميه كبيره، بزاف كبيره. يعني تكون غادي نحتاجو الملحه، معلقه صغيره ديال الملحه. اللي تيخدم بالمعلقات، انا كنخدم عيني ميزاني. فوالا نديرو خميره الحلويات، نسجمو، نديرو انسجام ديال الخميره مع الدقيق. نضيف قليل من زيت الزيتون، ونخدم الحليب. يعني درت يعني شويه شويه، يعني غنخدم يعني ميزاني. مره اخرى ان شاء الله نخدم معكم بالمعلقات. كما تشوفوا العجين يعني ولا لين كما تشوفوا، يعني الزيت والحليب. في هذه الحاله غادي نستعملوا ان شاء الله بالماء دافي تتجمع لينا العجين خصو شويه يكون يعني قاصح، ماشي زعما جاري في مره. نبقى تنجمع ونحصل على واحد العجين اللي يكون لين كما تشوفوا. عفوا، ملي كانت عجينه لينه دلكتها مزيان وكتجي خفيفه. دابا غادي نديرها ان شاء الله في البلاستيك، وغادي نجي ندير دابا ان شاء الله الخبز المقلى بالمخله والدقيق كامل فقط. وهذا غنخليه يطلق، نعجنو ان شاء الله هذاك مجموعين، وعاد ان شاء الله غادي ندير الحشوه ممتازه ورائعه. الخبز المقلى غادي نحتاجو الدقيق الكامل، نحتاجو سنيده، الملحه، الخميره والزيت والماء دافي، يعني دقيق الكامل فقط بدون دقيق ابيض باش يجينا صراحه مزيان. ندير نص خبز. اخيرا جات الخميره قليله هنا كان، دابا راه كاينه الحمد لله، اللهم عليها نعمه وفضل من الزوال. الحمد لله، هادشي اللي وقع الحمد لله على كل حاجه وقعت لينا في الدنيا، الحمد لله باش نشكرو. غنديرو معلقه ديال الزيت كبيره، غندير شويه سنيده باش نبغي نديرها على شويه تحمار وصافي. انا صراحه ما كيعجبني سنيده في اي خبز نديرو، واخا كتعطينا واحد التحمار ولكن نحاولوا نقصوا بسم الله. صافي غادي يبقى نعجن تنحصلوا على واحد العجينه تكون لينه تكون مزيانه باش ما يجيناش ندقص يعني في المقله. وغادي نجي ان شاء الله نوجد معكم الحشوه.
بين ما نخليه يخمر هذا. جيت بعدا لاصوب خليته يتشحر، نقصت عليه خليه. شوف هاد الحاله مازال ما تشحر، خصو يتشحر لينا مزيان باش يدخل شويه الطياب فاش نديرو له الماء ما يتعطلش ما يطناش. مازال غنخليه يزيد شويه. درت له هنايا زيت الزيتون ونقصت العافيه. في الحشوه نحتاجو بزاف ديال المكونات، منها البصله. درت 5 ديال البصلات غادي نشحرهم بالملحه وشويه البزار والزيت العاديه. عندي كميه من صدر الدجاج وكميه من الكفته. دابا ان شاء الله غادي نوجدوا العجين بين ما تشحرينا البصله ان شاء الله عاد نمشيو نيطاب دقه دقه. كما تشوفوا درتو يعني كورات هنايا. ثاني تسعود الحبه، درت قليل من الدقيق وغادي نبسط ضروري يجي يجي رقيق. هذه هي الاولى نديرها هنا الاخرى، عفوا هي الاخرى ندير فيها الاخرى. بسم الله. ضروري يكون طحين باش متلصقيناش. نبقاو نبسطو حتى يجي رقيق، باش نعطيكم الزينه زوين ومقرمل. درنا في البانيني ولا في الفران ولا في المقله. كيما تشوفوا طلقتو الدلاك مزيان، وكنعاود نديرو يعني بيدي هكا حتى تنشوف يدي يعني باينه تجينا طبقه يعني رقيقه كيما تشوفوا. دابا غادي نخليه يرتاح بين ما نطلق يعني كلشي، وغادي نبسطو فواحد التبصير ولا عفوا غادي نطيبو. شتي كي تشوفوا شي صراحه رقيق. صافي غادي نكمل ان شاء الله. كما تشوفوا راني كملت. دابا غادي نبدا يعني نطيبهم. كنشدو مقله غليظه، مقله غليظه، وغادي تخليوها حتى تبان فقاعات وغادي تقلبوا غادي تستمروا. يعني انا باش ان شاء الله نجمعكم هي وحده ونكمل. البصله نقصت عليها خليتها باش تأسل ليا مزيان. ولا سوبرا صاطيك زدت ليها الماء، ما زدت لا والو. فاش غنزيد لها ان شاء الله شي حاجه راه غادي تشوفوا معايا. حاولوا نديروا الجناب هكا بالطريقه تنبقاو نشوفوا الفقاعات. قلبوا دابا صافي. بقى ندور شي شويه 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 يشد هكا راسو ونحيدو. صافي غنحيدو حيت الشكل صافي راه وجد لينا. بعد ما خملي الخبز يعني ودرتو كويرات خليته غيطلق يعني واحد شويه. دابا ان شاء الله غادي نطلقو بالله. ديجا درت هنايا واحد الزويب وبديت نوريكم السمك ديالو. نضربو غير هكا ماشي بالجنب ديال الدلاك باش ما يبقاش لينا. خصنا يجينا يعني ما غليظ ما رقيق. نتمنى نكون عرفت معكم السمك ديالو. صافي غادي نستمر ان شاء الله بحال هكا. خليه شويه يخمر بما يطلع الحجم ديالو وغادي نطيبو ان شاء الله. ما نرقوش بزاف عفوا. صافي خليه يخمر تحت.
من بعد ما يعني طفيت على لاصوب، دابا غادي نوجد ان شاء الله التوابل ديالها. بما غادي نوجد دابا الدجاج حدايا، نحتاجو تكون يعني توابل مضبوطه. كنحتاجو قليل من المطارد، سكينجبير، زنجبيل، الملحه، كركم، خرقوم، وعندي البزار، وهنايا عندي الثومه يعني تجمدات ليا مع بروده وقيله. عندي الثومه غبره. في حالة ما عندكمش الثومه غبره ديروا يعني فص ديال الثومه صغير ماشي كبير. غادي نضيف هاد المكونات على الدجاج، نخلطها مزيان، وندير شويه ديال الزيت ونخليه يتقلى. انا ضفت يعني الدجاج يعني تقطيع شويه يعني كبيره بهذا الشكل. نخلطو مزيان قبل ما نشعلو على البوطه باش ما يتحرقلناش التوابل. البطبوط شويه يطيب هنا قدامي، ما خلوش يخمر بزاف يعني شويه صافي. تبقى نقلبو فيه. عندي هنا الزيت المائده شويه، حيت هادشي ما خصوش يجينا مزيت باش ناكلو طاكوس. يعني السر هو راه كلشي ما شاء الله تيدير الدجاج واللحم والفريت، ولكن السر هو في لاصوص وفي العطريه. اللي تيدير العطريه كل واحد واش يدير في العطريه ديالو. هادي تيجي صراحه على حسابي تيجي رائع. صافي نخلي دابا يتشحر. ندوزو لاصوب ديالنا، شلت عليه ها، ندوزو لاصوب بسم الله. غادي نديرو رشه ديال الفلفل الاسود البزار، غادي ندير شويه الملحه، وغادي نطحنو مزيان. ما نصدقكمش بين ما نطحنو ان شاء الله. صافي بعد ما طحنتها غادي ندير في زانه قشطه طريه سائله ديال الطبخ. غنضيف غير نص غرام هنايا 200 غرام. غادي نضيف غير نصها بسم الله. غنخليها فوق البوطه واحد شويه ونطفي عليها. صافي دابا غادي ندير كفته بوحدها. التوابل اللي غادي نحتاج هي الملحه، البزار، قليل من الكمون، وعندي المطارد. هنا غادي نشحرها بلا زيت يعني تجي ناشفه الكفته. صافي غادي ندخلها التوابل وغادي نخليها تشحر عفوا. صافي ان شاء الله نرجعو نكملو. صافي راه غادي نقلي ان شاء الله الفريت. دابا غادي نصاوب لاصوص. عندي هنايا زانو قشطه طاريه، غادي نزيد شويه، غادي ندير هنايا فرomاج مبشور واحد شويه غير تغلى ليا غادي نطفيه، لان هنا عندي يعني لاصوص عفوا لا كريم فريش دايره غادي تجمع ليا. صافي نقلب البطاطا وان شاء الله نجيو نحضروا لاصوص مجموعين. صافي بعد ما وجدت بصله يعني مشحر لاصوص من القشطه والفرماج، وعندي هنايا البطاطا
شحرت قليتها عفوا. عندي هنايا صدر ديال الدجاج قطعته بعد ما شحرته، قليل من فرماجيني محكوك، وعندي هنايا الكفته. الخبز راني وجدته، دابا غادي نوجدو لاصوص مجموعين ان شاء الله. نتمنى الاضاءه تكون يعني واضحه. عندي هنايا الهريسه، هنايا لا كريم فريش، ومعلقه ديال الجبن. هاد لاصوص تجي صراحه خطيره. المهم بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لاصوص نسيت تباع ولا، انا كنفضل مصوبه هكا. هاد لاصوص ديال الشيتا هي كتعطي واحد المذاق زوين. ندير كميه معقوله لان غادي ندهن هنا. هاد لاصوص تجي واعره. عندي نص علبه. عندي معلقه البن. يحاول الناس اللي ما كيبغيوش الحار ما يديروش الحار. انا درت الهريسه. هاد لاصوص تجي خطيره. درنا لاصوص كميه معقوله باش يعني نخدمو بها يعني نص كتير. دابا بسم الله نمشيو على بركه الله. والخبز اللي صاوبنا ندير معكم ان شاء الله جوج باش ما يجيش الفيديو طويل ونكمل انا. شتو يعني الخبز تنديرو لاصوص جوج معالق نشدو هكا باش تيجينا لاصوص يعني غادي نشد الدجاج نزيدو كميه. غادي نزيد البصله. ها ما باينش انا كما تشوفوا زدت البصله هنايا. غنزيد هنايا الكفته. غنزيد الفريت. غنزيد شويه ديال الجبن محكوك. وغادي نزيد لاصوص من الفوق يعني بحال هكا. ما نكثرش لان ما درتش بزاف وما نحتاجش لان وغادي نحتاج الجبن. انا ما عنديش هنايا بزاف غادي ندير غير نص. عندي هذا الجبن غادي نكمل به، ولكن صراحه هذاك تيجي زوين وغادي نخدم مزيان. واخا ما تيبغيش يجي لنا غادي نشدو بهاد الطريقه. هكا وغادي نحطوه في المقله بانين. غادي نكمل ان شاء الله التحضيرات وبقاو معايا. دابا ان شاء الله غادي نبداو عصير بجوج. عندي جوج خوخات وغادي ندير افوكا بالماء.
والفوكا والماء اللي طحنينا هادشي والسكر. المهم مسكت معكم الطبيخ ديالي. الخبز ديال المقله تيجي صراحه زوين ولاصوب، ودرنا هذا تياخد الخدمه بزاف بزاف الطاكوس وعصير. ندير قهوه بلاتي ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.